التاريخية مع بلادنا لدفع بعض الأشخاص إلى مواجهة المشهد الحالي وفرضهم كممثلين عن الشعب تحسب لقيادة المرحلة الانتقالية وتنفيذ مخططاتهم الرامية إلى ضرب استقرار البلاد وزرع الفتنة بين أبناء الشعب الواحد من خلال الرفع شعارات تعجيزية ترمي إلى الدفع بالبلاد إلى فراغ دستوري وهدم مؤسسات الدولة، بل كان هدفهم الوصول إلى إعلان الحالة الاستثنائية، وهو ما رفضناه. وخرجوا من تيزي وزو بجاية وبومرداس ولبيره، المناطق يعني هذه كلها، وخرجوا 24 ساعة فقط. كل واحد يروح عند فاميلته نسابو في العاصمة ولا في وهران ولا في قسنطينه ولا في سطيف، ويروحوا وخرجوا 24 ساعة وخلوا الناس المتآمرين المتمردين الانفصاليين الذين يريدون انفصال منطقة القبائل عن الجزائر ككل. يبقاو غير جماعة فرحات مهني اللي ما حبوش يخرجوا. نعطيهم 24 ساعة اخرجوا يا الناس المسالمين، واللي يبقاو وما يخرجوش معناتها هما جماعة فرحات مهني. وش ندير لهم؟ نبعث لهم 2 كيلو عسل حر ونحيهم من فوق الكرة الأرضية. سأستعمل معهم مبيد الحشرات، نبعث لهم فليطوكس مريقة، أبيدهم إبادة. كل من يبقى في منطقة القبائل بعد النداء، أي واحد ما يخرجش من منطقة القبائل تيزي وزو بجاية خلال 24 ساعة فليتوكس. التفاصيل الجديدة في قضية قتل وحرق والتنكيل بجثة الشهيد جمال بن اسماعيل حملت تطورات كبيرة. مجلس قضاء الجزائر يصدر مذكرة توقيف دولية في حق 29 فارا من العدالة يتقدمهم رئيس منظمة ماك الانفصالية أو الإرهابية مثل ما تصنفها السلطات في الجزائر. أوامر بالقبض الدولية ضد المدبرين الموجودين في حالة فرار، وعلى رأسهم رئيس الحركة الانفصالية المتواجد في حالة فرار. سيتم نشرها عبر منظمة الانتربول، ومن هذا المنبر أدعو الدول المعنية للتعاون في هذا الإطار وتوقيف المتورطين بغرض تسليمهم للسلطات القضائية الجزائرية. وأودع قاضي التحقيق بمحكمة لا نتاع بويرة كاينوا زوج، نتاع بجاية ثاني، نتاع أقبو كيف كيف، نتاع تيزي وزو، الجماعة نتاع الماك هذوك جاو عندنا قال لنا يا ولدي نور الدين puisque نتوما راكم تبزنزو في السلاح وكاع، قال يا ولدي est-ce que تنجموا تجيبوا لنا سلاح؟ أنا نمشي. اليوم je voudrais partager avec vous un coup de gueule parce que راني نشوف باللي dans notre pays malheureusement le régime, les décideurs, les dirigeants du pays ont réussi encore une fois à détourner l'intention, à manipuler les esprits, à semer la zizanie. Les sujets les plus importants, on les a. نتكسري بزاف ونرصي تيليسا العساس بخام تقبيليس من ولي غير دفير إلا كل في النهارده يكلان نعم يكلان أكمل لا يوكل أنزدي قدنا غير الجناس أم نكون غنية دي صدام قران غي تسنفكم يوكل ذنكني يثيكل ثمنزوز مزروي مرافق دايلين أرد نفكس الفار نتمنى أنو غداونيك أم ما كنسعناكو يغرفان ذوك نظن تمنى وثاقيا السلام هضرنا كل درس يتما كل الصغر الصغر بلن باسيدك أدوغال نتكسوري أسديك مواش ولو داخليس وذا الفتيليسا ذا الساس أنا غيس الحي بخام ذا الساس بين كل نخدم غير بزاف واللي غير دفير سواء لان أقدم في النهارده غوض الإسلام نعم كازال نزمول اجتلاف غرس تعوينت العنصر من القوانين أردي فرارين أزكى دي ثموت تقليليث غرس الجهل من القانون ونزمير أن أنوزن أشحال يسوى الساكن أسنهدو